ونكتب على حايطهم حجري يابا مدمرهم. يعني القائد ابو جعفر، القائد ابو جعفر عباس. نكتب على حايطهم حجري يابا مدمرهم. ولو مرعبهم وما بيهم عنده مخزن رابطهم. اسمع، ولو مرعبهم وما بيهم عنده مخزن رابطهم. حجري يابا الغالي ابو عبد الله والعيون ايمن الغالي. ايوه اها. اول بعيوني ومثلي ما بي صعبة يوترون اعصابي. اول بعيوني ومثلي ما بي صعبة يوترون اعصابي. ادعس. اول وحضوري مثل غيابي حكي اني عاطبهم. ادعس. يعني حجري يا ضبطة هاي من حج سامي العيون حجري يا. ها اول نكتب على حايطهم حجري يا مدمرهم. علي الحجاوي. اول مرعبهم وما بيهم عندي غرفة ورابطهم. الله يلا عندي انا التفليشه مضرب مضرب حشيشه. اول واحد هم زنوريشه واني عاطبهم. اول نكتب على حايطهم هيبة واسمي جالطهم. ترى مرعبهم وما بيهم عندي غرفة ورابطهم. قايد الشبكة ابو جعفر. ولو يوم حضري المحزم يمهم تروح ارجع منهم لو ذابح لو لا مذبوح. ادعس. اول يوم حضري للمحزم يمهم تروح ارجع منهم لو ذابح لو لا مذبوح. مقبل عذر والعذر ما هو مسموح. اتراجع عن قراري واحلف قران. يا ابو هاي اهل التحية، هاي من طه حسين اخ العريس العيون الوالد العزيز انسان حسين مصطفى حسين ابو نشوان ولد ابو نشوان ابو مهدي العيون ابو مهدي العيون مصطفى الماني العيون مصطفى الماني حج سلو على الراس العيون حج سلو من حج سلو العيون العريس على الراس العقيد اخوي احمد ابو شهاب ابو مير ابو مير على راس الحي. يوم حضري للمحزم يومهم تروح رجع من مقبل عذر والعذر ما هو مسموح. اتراجع عن قراري واحلف قران. مقبل عذر والعذر ما هو مسموح. اتراجع عن قراري واحلف قران. قول هيك قول هيك قول هيك قول هيك قول هيك قول هيك. صار معي.